امين. ثم ثمثين خير فلاون عزول فلاون لهنا سيدي ربي تيلي يدون ذيم كل مكان ذيم كل وان لانين سيدي ربي دا سدو يدون ذيم كل تسواث انا سيدي الفرح ضم قران رد نملانا يدون نساعديت الوقت سيدي ربي كاما ذي الحمدي اما ذي فاروق نواليس نتمنى غادي سيدي ربي نسلم سيدي ربي ذاين راغيلين دفوذ ذاين راغ ديفكن كاين الجهد دي تدرسنا سيسم يسوع المسيح فكيف ما كنا نشد غنزلث أنا الوقت اللي قريب فاش سيدي ربي نشد الروح سيدي ربي اللي قالنا نتا راه غيسدون نتا راه ديفكن ان ديريكسيون خاطر ربي من بلا شك السكيد غادي يسال المقصود هي اليون ذينا امين امين هللويا سيدي ربي نحمدك نشكرك سيدي ربي دي تبارك اسمك العظيم اليك ايام غلال ذي القاع ما كنت كنوان سيدي ربي نبغي ديني سيدي ربي كيديني نشد سيدي ربي غيرنا وتيلي سيدي ربي غيرنا وتيلي ديت المستنا سيدي ربي غاد فكر الوهي غاد فكر الديريكسيون سيدي ربي تسدو كشيني والامور سيدي ربي على حسب المقصودينك سيدي ربي كنسوتر وكانت تفركض سيدي ربي ولوننا ذي خميمنا سيدي ربي تفركض الوقاتك اردني دير يديك ابا ربي مذ الحمدي اما فاروق ووليك سيدي ربي عزيز ديلانيتك سيدي ربي فارك سيدي ربي امكانك فارك سيدي ربي لصواتنا فارك ربي لي زنسترمو ابا ربي وكن اينوك كردي نطقن سيدي ربي اليوم ذاين ري عظم من اسمك ذاين سيدي ربي ري السليم دي الشنيك يا مغلال سيدي ربي خطر خلال سيدي ربي السليم الشناوينا يكشيني وحدك اي نزمر يكشيني وحدك اي مقدس سيدي ربي خطر خلال يسم يسوع المسيح هاليلويا امين يا مغلال امين السنين يا ربي شناوي العالي هاليلويا ربي شناوي العالي مزدان القاع سالي في الشاني سميس أكناتي لي من البدام سالي في الشاني سميس أرسيت لنا شناوي العالي مزدغن القاعة سالي في الشاني سميس أكناسي لي من البذام سالي في الشاني سميس سيد لنا شغليك اشحال فزان سمرتيكي قاعدين لكل جناسك عبدان تكشي ضرب بيدران شغليك اشحال فزان سمرتيكي قاعدين لكل جناسك عبدان تكشي ضرب بيدران شناوي العالي مزدان القاعة سالي في الشاني سميس أكناتي لي من البدام سالي في الشاني سميس سيفر ستكلام الدويدك أكن تفغي ظالمي تروحين الناضيلك تجيبنا فتسلي ستكلام الدويدك أكن تفغي ظالمي تروحين الناضيلك تجيبنا فتسلي ربي شناوي العالي ربي شناوي العالي وخلالو يسوع مزدان القاعة سالي
سالي في الشان يسميس أكناتي لي ميل بذام سالي في الشان يسميس ورسيت للهنا ورسيت للهنا شغاليك شحال فزان شغاليك شحال فزان زمرتيكي كاع ليا لكل جناسك عبدان هذيك الشي ربي دران شغاليك شحال فزان زمرتيكي كاع ليا لكل جناسك عبدان هذيك الشي ربي دران الشناوي العالي مزدان القاعة سالي في الشاري سميس أكداتي مني البذار سالي في الشاري سميس سيد سلسكالا ندوي ذاك أكن تبغي ضاني فرحين الناضي ذاك شيد ناضي سنين سلسكالا ندوي ذاك أكن تبغي ضاني تروحين الناضي ذاك أكيد ناضي سنين سالي ذا الشاني سميس أكناتي لي ميل بذام سالي ذا الشاني سميس أوصيت لنا سالي ذا الشاني سميس سالي في الشاني سميس أوصيت لنا هاليلويا سيدي ربي ستيدت سيا مغلان سيدي ربي تخلالوض شناوينا يسوع المسيح أضر بينك يتسيديرن سيدي ربي غينك يدرن يا مغلان أدي عظيم اسميك خطر تخلالوض السيدنا خطر ذكيتش إذا ربي يدرن بالصح خطر ذكيتش سيدي ربي كسلطن أفينك إلا أنا يا مغلال سيدي ربي عزيز أبا ربي ثاني غفل الشغالي كيفزن أبا ربي في الشغالي كيقرزن سيدي ربي يول حدر يزمير سيدي ربي كيدي الشفو سيدي ربي ديال الشغاليني أبا ربي ما فياقي من عظم اسمك فياقي يا مغلال كنشكر وكنحمد يا مغلال سيدي ربي عزيز نحمد ذيك نشكرك سيدنا أفل الشغالي كيقرزن سيدي ربي أفلوه هيك في مغليك سيدي ربي الداري ضاري وجدو ديك سيدي ربي عزيز تشوف ركض سيدنا تشوف ركض يسوع المسيح تشوف ركض الروح يقدس يقلن ضارب بيون هاليلويا شاكريك ربي تبارك اسمك بالقاع حمدك شاكريك ربي تبارك اسمك بالقاع تبارك اسمك تبارك اسمك تبارك اسمك ذي القاع تبارك اسمك تبارك اسمك
تبارك اسمك ذي القاعة حمدك نشكرك سيدنا عيسى تبارك اسمك ذي ثلاثنا حمدك نشكرك سيدنا عيسى تبارك اسمك ذي ثلاثنا تبارك اسمك تبارك اسمك تبارك اسمك ذي ثلاثنا تبارك اسمك تبارك اسمك تبارك اسمك ذي ثلاثنا حمدك نشكرك روحي قد سار بارك عيسى المسجدة بارك عيسى المسجدة حمدك نشكرك روحي قد سار بارك عيسى المسجدة بارك عيسى بارك عيسى بارك عيسى المسجدة بارك عيسى بارك عيسى بارك عيسى المسجدة تبارك اسمك تبارك اسمك تبارك اسمك ذا القاعة تبارك اسمك تبارك اسمك تبارك اسمك ذا القاعة تبارك اسمك تبارك اسمك تبارك اسمك ثلاثنا تبارك اسمك تبارك اسمك تبارك اسمك ثلاثنا. هاليلويا. سيدي ربي تبارك اسمك يا مغلال بيت درتنا غديم كل مكان سيدي ربي عزيز ذيك كان يقول لنا يا مغلال سيدي ربي نساليم سيدي ربي دي شانيك وانا عظم اسمك يا يسوع المسيح خاطر ذيك الشيء اذا جليدني جليدن ذيك الشيء ذا ربي يدرن ذيك الشيء اللي كان يكسني كلش سيدي ربي كلش ذيك الشيء تخلقن سيدي ربي كلش غفتيطيك سيدي ربي توي لومني بريزون اي لومني بوتون اي لومنيسيون يا مغلال ابا ربي فايقل تسكلنا سيدي ربي سلك مال فلاكي جالس واحد يا مغلال توي ديني جيسو d'être adoré, exalté, loué Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen يا مولانا. آمين. آمين. ثنميرت نوني طرقا في الحمادية وثنميرت في الصدق ثنميرت في صران وثنميرت داغنيون يكونوا هاث راد يسلن يذنا. آمين. دونك داغني قناع نبض دار وقت دان نفرقث أول نسيد ربيو كانت تمني سيدي ربي داني داينا راه غادي يفكن افوز داينا كي فريمون غادي يفكن الجاد مقفل نكشم كان ذي الوقت الحمازين مقفل بليطون نكشم ديال الوقت الفاروق نوال بغى غاد تشارك عيف تصدر كاكي يدون سي فارات نيكولوسيان حريش امزوارو تصدر 16 17 كاكي بلاش كداينا راه غادي يفكن افوز داينا راه غادي يفكن الجاد عندها اول سيدي ربي يقارض يخطر ذيس المانس ذي يسوع المسيح كلش يتوخلق الشغال إجلان جنوان الشغال إجلان دي القاعة الشغال توالي تولن الشغال أون توالي ترى ولن الحكم تيجي ذيوين أي نكيلان يتوخلق قد سيس إنتا وجيم ثيرا يجين يقصن الظهرنت أفيون نوليد أفيون مربيث ذي يسوع المسيح
يقارك يلا مقبل كل شيء دي صدرتي 17 انك يلا مقبل كل شيء كل حاجه سيس اي تثير الى هان ادنا ويس الخبار سوين شتاكي لو كاني غساكي يلا دي مثلا نعم كل مره الا ندير دولي تاكي سلام نسيد ربي ايدرن الامور سلام نسيد ربي يلحن الامور دونك فايغي نكتيني نكميني نكيني اجماع يلا نديرو نسيد ربي ولا قرا انا قذف الامور ولا قرا انا وحشت في السواين خاطر ربي انت بيدنا ربي ينتحميد ضربي درن ضربي انزمر امين دونك كاين اللي فغيغ الساكي داغني تفرق يذون ذاين ومسمى كاين الثلاث فرانسيس ذاين مقارن لا فوا نورون با لي شوز فاسيل مي بوسيبل سقفايليث الايمان ولي تسرارا الامور سهيث مي ولا شاو الزغير ذي الايمان المعنى الامور وسيسي هي الامور اما كلش يزمر هذه يبدل كلش يزمر ادي ضروم ما الا نسرش الايمان ذي يسوع المسيح الها غادي نوصل الخبار نكوني غير دي مسيحيين هاثي شيتش ناغ كم ذلك بيرسونالمون ذاين يزريغ ذاين جارفا كان يدفشرن اسمي الطفاق الخبار الخير هذاك الشيء اللي في الشهر هذاك كاين الشغل اكدينين يتمنى المسيح الامور دين سولكو اذفدلن مثل داتار سواء دماركنتين مثل هلكي غادي تحل سور بلاص انا ما الامور وارث فلاك هذا وادي سهيين اطس بتمثل امود في الشرن اكاكيو نتا ذا الكذب يتمثل اي ما جوزن في الشر يشبه واقيو ولي الصحارى ذا الكذب خاطر ثلاث نوالي غادي ثيران يقدسن ما راه ثمن المسيح الا قد هذا معسكر الا قد تحل الصد ايمانيك الا قد ترصد السلاح اليك باسكو لنا الوقت صعبن هاني دما قالت درتيك ان تقابل سواشو سي الايمان اكتران للشغل يزمر تضرون افيك لا فوا كي رون لي شوز بوسيبل الايمان ديال يسوع المسيح لما ناس يتمثل مش كدير مش كتقرا باللي قارن ولا شي غفلان ذا الكذب لان يغفلان لان لي ديفيكولتي الا وين يوارن الا وين يقصحن مارس الدود ديال يسوع المسيح ماشي يمينو من يسوع المسيح ان جاي كلش هذه غاي قارنيك لا فيت غاي توتي روز كلش طابي غزكوات الحوض ولا الشكيان لان الامور قصحن فياكي يمعزوزن يلق امر السيف مغلينا ذكوان ربي او ربي قرانا تيثتس bien dénir le but de la foi, il n'est pas de rendre les choses faciles, mais les rendre possibles. إذا حيث كيتش قلي كتيدي رد الوقت يقصحن، الوقت يوارن، الوقت يصافن. هذا الصراحة جد الأمور أذفدلن كان كيجي السهلة، ببعض دينير أرنو الطف الصفر في منيك أرجو ذوم ذي الإيمان اللي يسوع المسيح خاطر الإيمان واللي كيسهل الأمور إيمانا يزمر يفدل الأمور. يزمر الأمور أذ نقلفن. يزمر أدي ضرون ان شونجمون دونك يلها نكمل نسالي كيسوت نتكلم ذي يسوع المسيح malgré les difficultés les choses peuvent changer quand on met notre foi en Jésus خاص يغفين لان خاص قصحت دعوة كنساوا غاو ندينا باللي الامور زمرنا في الدين الامور زمرنا في الدين تزرام افاشو باش كيد نغرا تصدر ثقي تمزوارون كلشي تواخل قديس كلشي انت سيسي تيدير الامور سيسي يبدل الامور ربي يتبدل امزروي نظر ربي كلا نذفير ومزروي اما غينيش اما غنتموت اما غندونيث مرام ربي انت بيض الصح ربي المعجزات سي لو تو بيسون ال شاداي ايدي سميس يلها ما نسمكد كرا المعجزات يخدم يسوع المسيح انو ذوين كيمرني ذوين كلانتورا ذوين ريلين الفذا يسوع المسيح هذا نتا يديبوين ايذوذ ناس اسرائيل دخل انظروف الزين لارفين يسقسن اشتنسن ورقارسنا راهم تشان سوان يطيجت الحزراء في زيرين وثنت حزراء دونك يلهدنا وصل الخبار ذا ربي سيمانيس يدي خدمن افريذ ير دخل البحر ازقاق لف اماني فارقيثن يفنثن ام الصوار ايدنا في اسرائيل عدان ديك الزمن ضخي القاعه البحر ذا شال فيه الحان ذا فيرسن يظفرثني وبعد ما يدفغن ويوذنا في اسرائيل زقامان ذا شو قدران يواذاو ربي غلقد فلس امان يحارث من البحر ذاخي يسين يريثد دونك وقضى ربنا المعجزات سي الوقت روايض هذه فدي الامور خاص ما يلا تسواتي ليش قصحث خاص ما يلا يفتدي رضي وار خاص ما يلا اللي حلاقي وقت اللي تسبه بليك تسخاقيك ما بعد دينا باللي امن كان ربي يزمرس الايمانينك ما يرس دي يسوع المسيح
وغوري ولا شاو الزغيو تسواتيني كتسنقلب اتيفدي ميل هاد نطفث سوا ولا قد قرا هكا باللي الايمان il rend pas les choses faciles الايمان ريسيس هي الامور اما انك سي بوسيبل سي الايمان ينك ما يدوكل ذي يسوع المسيح الامور هذ نقلافن الامور اذفدلن لازار ذوين تا سنم لازار ذي جماس ناذول ذي جماس المارت وقضمارين توا شو تحمي يسوع المسيح مكل تكلت ما يعدي الجبور ذني يشمر توا شو تاكيم ومن بعد سمي بضيهد الاخبار ان الناس اثاني يموت المسيح قيم ترونكيل يتهنى ذكوليس الناس تقزا يموت راه مي يبلار ذينا في رد المعجزه سامقرات 4 ايام سي يقنطل المسيح يبلار ذينا يسكريت يدي سوفغ تيتسي داخل الزكا يفقد سلكفون ينس يتواشود الناس كستس الكفن مع ناس يسرحس يغرث ذيل اليوم مام تسواتي كساكي وسقرار سي طروطار امشي سنا مارت المسيح ناس يكون تلي دا يزمر يتمسي ترى المسيح ناس امن كان التواليض المعجزه دونك كيتش كم ذا نساكي ورسقرار سي طروطار ارنو كم يسرسل الايمانيك ديال المسيح التواليض المعجزه اللي تدرتيك في بدلن الامور اين كان يلا نار ورك ذا وزغي ارسي ضاربين ولا شا وزغي ما غير مذان الامور تبانند ذا وزغي ارسي ضاربين ريان نيتا امبوسيبل إلا غادي في تقسيط في مدوكال دانيال ما إلا هذيك الليذ اللي بودكات نستار إلا غيخدمو ديال ستاتيو يفقد لامار يوكليم ذا نوكا تشجدن بزاف لا ستاتيوني ومن بعدنا مدوكال دانيال الناس نكوني ونتشجد راه هذا المحال ذا المحال نشجد الى ستاتيو كيم لا نجيو تسواتي لهذا نوصل الخبار قصحث ثوار ذا الموت ارثني تراجون ما إلا وسجدنا راه الى ستاتيوني الناس مرات سيمي الفوق ينتقد إلا تسكنو موكا القاعة الفوق ينتقد إمدوكا المضاليال وسجدنا راه بعد اللي يفقد لامار هذه يرنو غادي يستقصح في مسمليح اللي بغي غتفهم بيدي يتنقيط ذاكي لها مليح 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 ديال لا بيريود داكي اللي قصحني هاني تراجون وفي مدوكا لاكي دانيال ربي ودي جرارا افوسيس هاني سليك المانس لافوا وتسهيا الامور الايمان نسن ورسني سهيا الامور خاصك نقصح يتكمي ربي شغل ما كاين يقيم من هني سون ديتيرميني فيرم داخل نسن تشكلون سلسل الايمان ديال المسيح تراجعوا يكون دقيقه ثاني قالوا ثاني دسلك يبا ذايني دي ضران ذايني سوهما دخل نتمس تصواب قرن يرقز ناقي داخل نتمس المسيح من بعد يلد كيسن داخل نتمس المعجزه يفزن نانا كوانا ربي فغنت سي تمسنيو اشتن نسن وددارا الريحه الدخان ذيك سن المانس مارث كوماسي ذري ديال الايمانينيك يغفيانا ذيلين لقصحه ذيلين شدانات ذيلين مي الطف ربي من المعجزات عندك ني غارور كاستيني داين يكفاو سيروم عندك ناس تنين سيطروطار اما ربي ديك فوسيس هذه خم المعجزه اكي السوهم وذي السوهم وذاك يجي ظهرا افاقي اي معزوزن ادنا وث الاخبار باللي الايمان النغ ذي يسوع المسيح notre foi en Jésus ne rend pas les choses faciles mais les rend possibles لما انا سوق المسيح سوق فايليث وتسهينا راه تدرت المسيحيت وتسهي راه اما ان كل شيء زمرا ذا ديضرون سي دقيقه ارثايض الامور اذ نقلفن الامور اذ بدلن اكي شي قال مام في دانيال حريش وسين انك سي ديو سي لوي كي شونج لي طون اي لي سيركونستانس صافي كي نساه الى الوقت لكن نساه 3 سوايع 40 دقيقه زعما تسنقيف اود كان نذو اود كان نطف اود كان الايمان النار هذه يكمل هذا يرس هي يسوع المسيح وني دير ثو فلان صلافوا سلهنا ماشي المعنى السوله إلها غتنهض الايمان إلها غتعقد إلها غتبروكلاميض إلها كل شغلاكي غتساول ذا ربي يا با سوسي مي هذا غدي خاص ما الا قلا غزاف نتسوات قصحن اتني دير الايمان انسوف طمانا بلي ذا ربي اتو مومون يزمر غادي يفدي الامور هو باش غادي نركز مليح حي معزوزين فاش تلاقي بلي المسيح وردينا راه الامور هذه سهيل محدوديه ديال مي انك يزمر يفدلن ذاني دينا وين 40 في فراكس ماركوس مارك 9 23 وين 40 يقارض الهان صدر ثاقي لان راه غادي يسبقنا باللي الامور زي ما انا كيخدم ذي يسوع المسيح
ماشي ذا سهي أرادي سهيين ماشي ذوين فاسيل ما كانت الحوت كان في القطن في الحرير خاص للناس خاص يكنسها ولا الدعوة مي توتي بوسيبل بور ديو أكيد قال وانا ربي دي مارك 9 23 يقال جيزو لوي دي سي tu peux tout est possible à celui qui croit. Aussi نرى ذا جيني ورجز ذا tout est facile pour celui qui croit. إنس tout est possible. كلش يزمر أدي ضرون غادي يفدل إيوين يؤمنون يسوع المسيح. المعنى سكتسه نرى الأمور. المعنى وكتسوغانا الأمور ذي الحرير ذي القاطفة. ما كاين السهوة تخدم سواتيدك زمرنا تفدل الأمور. أفاشو يزمرن أفدل الأمور خاطر ربي يتعبي ضد ربي يتعبي دي قلان دي يسوع المسيح ضا ربي يدرن أي قلان ضا ربي المعجزات ضا ربي أن زمار ال شادايا دي سميس نوايا دي لي زيكزومبل طاسي قلان داخل لا بيبل ما تبغي السنة دافع المعجزات يخدم يسوع المسيح داخل لا بيبل هذا انا كيس وهم هذا انا كيف كنفوذ هذا انا كيف كن الكوراج استفض اتذمض ارمد السفل انقارو اما لا ديرنيير مينوت الوهايم كنا عارف قسطين دانيال دخل المشوار نيل القصاحه هني تراجون تيماجين لا ميناس هني تراجون اريماني كيقوم كان يمدو كان دانيال اريماني مش ميني داني كان يمدو كان دانيال تو لا ميناس كي تراجون ديال الموت ما الا وتسجل الضرا مي كنا تغرم تو ما شابتر تروا هذيك تفاقين دانيال اتوالي ماشي سنانا ناس اي اللي يا ما ترجع قاروش نكوني جامع نسجد ونتشكل باللي ولا كيف سيقولوا من ادي ساغي سليك افيكتيفمون يضراد من يغد بلي لا بيريود نيو وديو جيران افوس يسوع المسيح مي ارمي تواض قرنا دخل تمس يدي غير افوسيس الا دي كيس داخل تمس الا كيس داخل تمس وشون يغون الور ميم تي سوان هاساكي وإلا قرا صفات العقل ما إلا قياغ ذي لابراسيون ما إلا قياغ ذي الخق ما إلا قياغ ذي الضيق أي كاين سهوة قصحث أي كاين سهوة مقرث أي كاين سهوة وارث ما إلا المسيح إلا يكيدك ولاش دشرف قف ورتقوى ذرا ورسحسي فرا ورتشكو يرا ديو فيدال ربي ذي مكدين أي قلا دقيقة ثانية ديال ديال يفوسيس كي دير فذ امشى كاين اللي غرق بطرس ما كاين سينا البحر ولا داخل البحر هاي قال فوسيس يدميتيد وتخلي قالا وتخمي مالا لقينا ديوث اللي حاله ذي الوقت كاين نتورا غبدات ديال الجزائر ثمزكيدا ثا الجزائري ثا السيري تيدير كلا الوقت قصحيث وارث في مزكيدي وينو كلين غلقت اثبت ديسبيرسيون يوكليون وان يديراي ويرا في فوس كل يوم دام كيستضرا نوالا بلي اطاس نوثمثن فيك شوتين اطاس نوثمثن يفشلن مي فريمون كيقولنا سيسلن هذه اللي ذا فودي كيشيني كيشمينيو ما الا هذا قليك تفشلوا ناس كما صارت تفشلوا مي فا دار تجبد ثم غلينيك ادو غالض يسوع المسيح اتغالض تسرسل الايمان لك ازداوذ سلقا تقرض وانا ربي خاطر كدي قوانا ربي ناش الايمان نسكت زكواد نسل اين نسل يتسكت زكوال نسيد ربي La foi vient de ce que l'on entend et ce que l'on entend vient de la parole de Dieu. دونك كيدفك عفوذ هو كنا تسوغالض الحمل راني نكتم الزواروث هو كنا تسوغالض الحراره راني نكتم الزواروث امشي كاين تكون مصادو السنيك ديال الزواره ديال يسوع المسيح خاطر نتكون مصيد فريد الحراره نلحو نختي نفتشل خاطر يغفلان نتعرض في دي غفيان نتعرض في دي المشاكل خاطر نجايب باللي ثيكلين وقد المسيح تسهل مي فينالمون ثوار اما انا خاص ثوار المسيح ربينا يكد سنيك سوانا قلنا أفنش تاقين يلها أن تشلف أن تسرسف ذي الوقت ما يكان تغلق الإنجليز ذي الصح يلها أن الظالم شي كدني ماشي ما نسد الإيمان نسارا مفدين على الأمور ربي يلو كورون كويكا ضرون في مسجدان ذايلاش نسان إذا قارون مي أطاس نوثمثون يهضرون أكين بوكا تغلق الإنجليز خاطر أنا وكاع كيدي مشومون خاطر وكاع بيسالنا على الإيمان خاطر فغنو بريد مثل كذبوك ونشتاقي انشتاقي يكذب الكذب اي معزوزن ربي يامذ اسوا ثاقي لي كونترول دو توت شوز اما انا مدير وقتاقي جوستومون ما كان ربي يامذ نكوني اني دير اكيد استسوا ثاقي سي الايمان ديال يسوع المسيح ذي لهنا ترونكيل هو كين كسانا زال خاطر ما يلا ذي لا باريود هاكي تفوشيطات توثد ربي يامذ كتشيني كميني قلان ميس ديال ليس نسيد ربي وإلا قالت سواتاكي أكتشوف علاقي وإلا قالت سواتاكي تجاردك فغاس أفوسي سيدي ربي
عاك ديني بلي ربي ولاش دا شوف صفة نفوس ربي يندي تروح يلا يقارس داود قهليل وسمية وتسعة وثلاثين الناس ما روح عصيك ني ذم كاينيك ما روح غرقان قليك دينا غادي تفطر روك الظلام تليطو ناس دي الظلام روك تشافاث الشغل ذي الوهايم ربي قال لي بارتو الله مينوت بري ولتاكوا ذرا وش حسي فرا يلها نكمل تنزلث يلها الذي تفوذ من ربي ذي الوقت ذانا خاطر يصفحنا ربي ما ربي نتقواليس نذي اتفوض سطوطف اكدلين صافي ديال المانس الا ذا شان نخدم مي فاك دينا مهنو ذا تفوض ما سطوطف ذاك دلين اين ولكن فايق هنا ذي نعمل كذا فيستفطض ضا ربي درون ضا ربي غنزمر اوانا ربي ذي الوقا يون 37 يقارد ريان نيتا بوسيبل اديو ولاش اوزغين غير سيدي ربي ولاش اوزغين غير سيدي ربي كلشي الزمر ذي في دقيقه كلشي الزمر هذه النقله في دقيقه كالك سوا لو بروبليم كالك سوا لا سيتياسيون كتقرا ذي غفلان نتمورثنا نا ذي غفلان بيرسونيل نا ذي غفلان نتواشوت ذي غفلان كاين فينونسيار ذي غفلان بخام ذي غفلان داريا ذي غفلان اي كاين واتسا ذي غفلاني ولاش اوزغين غير سيدي ربي وقذوين يمنن كمل ذوم ذي الايمان ذي يسوع المسيح يقلان ضار بين المعجزه تاكيد تحقيق يلها تسنادي ضد المعجزه تسم قرانين ذا غني ذا خيلا بيبليك خدم يسوع المسيح ميم كي ما ساكي ذا غني يزمر تخدم اكي سوهم غير سوهم يديك اتشغل الشهاده يدرن اتشيلي السبه ولكن اذمن وذاك يديزين دونك فياكي يتمثل اي معزوزن يغفلان dans les persécutions sont inévitables في الدنيا تاكي غور كان دا يتسجالوا نغاث ما فشرنا كدا دينين بليهم ما ثم نص المسيح الامور هذو انا درسن مزيت او ذلك كذب وتمنا راه الشغل اتامن نص المسيح اتسوع ذي قهران اتامن نص المسيح اتسوع ذي غفيان اتامن نص المسيح تعدي دي السوالق صحيث واريث مما تشي وقذوهور وهور عندي قلا ما الا ديكوراجيت تفشيط وغادر دفير مي فغاك انكوراجي ثم تصبح ثاقي ورس ديكوراجي راه ورتسوغير غير دفير سلستمو غليك دي يسوع المسيح ربي يدرون ربي المعجزات يكيدس الامور تفديلا يقرد والد سيدي ربي ذي ثفرات يوحنا 16 33 بلاش تصدر في السنم باش نزار كان بلي ايث مثلا من سلسل ايماننا دي يسوع المسيح لن يغفي لن يغفي يقرد وانا ربي كثر ما ثار مكحري شيات ومن يسوع المسيح حسن ده الدار دقيقة المثني سوك اللي غفيان لا نكسي وسيام مثال دارتين كاروث ارت حري شيات 16 فرات يوحنا 33 يقارد اني غاوند للشغل كي يوكنا تسوم لهنا ذيك مقاتل لنا ذيك ان يسنا تسوم يغفلان دي الدوني ذاك اما انا وتغثرا شجعت في منون يخطر نك دهدر يسوع المسيح دهدر في منيس ادي قرا خطر نك غلبا غدونيث ما مشيتش الساقين دي تلمست لي غفلانيك وقذ يسوع المسيح اتستغلظ في غفلانيك اتيدير لا فيكتوارينيك مي ما تشيلك حتى تيدير نستزمرتيك ما تشيلش لي كاباسيتينيك اما مورال اما فيزيك مي ما تدوكلظ وقذ يسوع المسيح ما تسرصد الايمانينيك ذي يسوع المسيح تزدم ديدس الامور افدلن نبلا شك فايقين يلها يمعزوزن ان نزرف في تساقين الانجيل منو من انسان غفيان انسان غفيان يكمل فريمون يقارد ديوان سيدي ربي يقارد دو تيموتي 3 يقارد سيران بوين يفغان اذ يدير ثوذرتي يقرزن ذي المسيح ذا شاف يغان اذ يتوقهر انك تو سولوي كي فو فيفر اون في بيوز اون كريست سورا بيرسيكوتي دونك سي كلار قصدوا تدوك ذي المسيح اتسوع له فين في درتي اما انه فلان اليوم يكد سنيسن يسوع المسيح فجاي معزوز لها انطفث انذمث انسرس الايمان ذي يسوع المسيح سي الايمان هي معزوز سافيك لا فوا كي رون لي شوز بوسيبل سي الايمان كي يكتران يتفدلن الامور يسوى شوي من الزمار اني اللي ذوي ذاك يزمرن انطف ارمتا كارا لما ناس الايمان الا ذا خيسو سيرن الايمان كي غادي يفكن ثمغليه كي بلي نزمر سي الايمان ديال المسيح الامور فديون
ومن بعد طفرت الدوسيرم انطف ارمتا كالا انا اش لا فيكتوار انا اش ثار النوثي في درتنا مما الا نتخمم باللي اما كن ولاش يغفلان ديال المسيح يسهيثو دارتو ديال المسيح والثاني غفياتو دارتو ديال المسيح ولاش الخصاص دارتو ديال المسيح انشتاقي ذاين اراغي جن مراد مقر يغفيان انفشل انديكوراجي انو غالا ردفير شحال نواث مثلا انسن تضرايسنا كاكي بيرسونالمون جو كوني با مال دو جون كاكي وغال نردفير يخاطر السلان سي الانجيل باللي ما راه من المسيح وذاين تي بوراي وكذليت اينو كيوارنا ذي كيس سي فو الكذب وكذا المسيح السوق عرض يزمر ذي مولانيش اقد كان دي خصيم وذاين دضران ثوالام توك خاطر وانت سلامتك لي ذي فيريتي ولا قرصت نروتي في الساقي ميشو قال هاني الهان طفن ذومث ما راه ذوم وكذا المسيح ما يرسل الايمان ذي يسوع المسيح انا اش لا فيكتوار اتر بيرفيكيتي سا في بارتي دو لا في دو ديكتاتوراتيان مرن تقهر يتسكى داخل التوذر مسيحي اكرج من اكسسفن اكنكرن اكجن الحبا فيك مولانيك ثمورثيك الجيرانيك انشتاقيك وتسكى داخل التوذر مسيحي مما تشد نشتاقي يسفشين ما تشد نشتاقي الجنة ولا غير فير خاطر ما تشد فين نشتاقي سال الايمانيو سال في يسوع المسيح يقول لهم ضارب يقدرن ضارب يزمرن يقول داي اللي ذي اللي ذن بعد كفاسيوس دارتي كيدون تصدرتك توكتبن دي فرات إزايي اللي توسمح دي فرات دانيال أحرش وصارفا اتصل تصدرنا كما تفغام تغرمون بعد التغرم سلاق نون 26 امي 35 ما تشي تحت الدنغار يوكل يوم توالي مكان ذاكي باللي اي اللي ذاكي نيبود دنستار ذيون وغلي يلان دي بابيلون السلطنه في كلش يحكم كلش ابري غتصل الامور يخدم ميم ابري الشغل ذاك يقروس ما كان يحسب في مانيس ذا نتا يخدم الامور زمارتيس سل الشغاليس يوكليو مي ربي ارثقرا يهضر عزت 35, juste dit là, tous les habitants de la terre ne sont à ses yeux que néants, imdhannouk, yerth mougli, c'est d'arabien, ma kendoulesh, arabien élagé, comme il lui plaît, arabien ikhdem kinsewa, avec l'armée des cieux, cela sakar ignouen, et avec les habitants de la terre, simzdagn al-qa'a, il n'y a personne قاكو نربي ذاكي ولاش ولو كان ديون يزمير الديفد زداتس واش ديني ذا شو كانت خدمات الهاد نتصدر ذاك الشكيت مليح ولاش وك زمرن اش ديني يا ربي ذا شو كانت خدمات الي لو ماتر دو لونيفير ذا اللي ذن ذا نتايد الخلق ذا نتساغي دي كانوا كسنيه كلش ذا نتيك السلطنة في يثران ذا نتيك السلطنة في لي بلانيت كي كانت شويه في ذراره في البحور ذا نتيك خدم تيليسان البحر هو كانوا تغلينا راه وتسنفلنا راه القاعه هو شيء دونك شي كنسه هو ثلاث سواثينيش اي كنسه هو الا الدقينيش الحارسينيش الخيقينيش حصون بليهم ربي كي تعبي ضد الشيلان ذا مسيحيين تاع مسيحيث هذا ربي يدرن هذا ربي نزمر ولاش وك الزمر الناس ديالي ذا شنو غادي تخدمت ربي ما راه ديني الامور ادضرون ربي ما راه ديني الامور اذبدلن افاكي فاكي كونراجي اتسرنو تسرمض اتسرنو تطفض اتسرصد الايمانيش ديال يسوع المسيح صدقي قار ثيض الامورينيش اذبدلن سيس من يسوع المسيح امين أكون يحرز سيد ربي أكون يبارك سيد ربي تسمينا هكذا سيد ربي فريمون تسفيدين سكاكين سيد فراتاكي دانا غادي فينا فوت داينا في ديك الجاد
فريمون نظل الثناء الوقت كيس نسيت ربي فريمون غادي يفك كي نرجو ربي دي طمانه ودنا وتس الاخبار كي بلي ربنا غيدار ربنا غيزمر ربنا المعجزات ذاك اللي نقلا ولا شويه ولا شو قلنا نسنيس امين هللويا سيدي ربي نحمدك نشكرك يا ربي ذي تبارك اسمك العظيم ينك شي مغلال ذي القاعه ما كنت كنون سيدي ربي ستيدت سيدي ربي ذا ربي اللي كنونيت اللي ذي القاعه ذا ربي سيدي ربي يدي كانك سني كل شيء مغلال سيدي ربي فاك تزلق فريمون كنت تسرصت من ياكي سيدي ربي تقول اول بوث مثلا تستمثين ذا ربي تعدين ذي الوقت صافن ذي الوقت وارن سيدي ربي غما كي سورتو في المسجد ذي ثمورتنا سيدي ربي ذكين السلام ذكين تراجعهم ايا مغلال وكتفدل الامور سيدي ربي عزيز أبا ربي شتش كان يا مغلا ليك الزمرن الشغل اللي مورن غير الشغال يشبانو كاعين سيدي ربي خاطر من نزران باللي ما تقصد ولا شوا ديني دو شرات خدمات خاطر سيدي ربي يدي كانوا كسني هو لان يختيني العازد الشاند العظيمه تجميل تسوالي يختيني وحدك سيس من الميك يسوع المسيح امين.